السلام عليكم. بغيت نعلمكم افتتاح مول la Carrousel اليوم الخميس 4 اكتوبر. سارعوا باش تفوزوا بالتخفيضات اللي غتكون في العديد من المحلات. والجميل هو هذا المول كيتميز باطلاله جميلة على كورنيش الرباط يعقوب منصور، وكيتوفر على ماركات عالمية والعديد من وسائل الترفيه. اجيو وغتساراو وتشوفوا شنو كاين لداخل، شي حاجة اللي زوينة بزاف غتعجبكم. واللي بغى يعرف العنوان بالضبط، قيصرية المنال، ال rond-point اللي حداها لا، ال rond-point الثانية لا، وغتهبطوا direct غتلقاو مطعم الناجي هو en face معاه. المهم اللي غتوصلوا تما غيبان لكم المول قداش تبارك الله كبير وزوين ومبهج وغيكون عامر بالناس اليوم. المهم كاين تخفيضات كما قلت لكم، سارعوا ما تفوتوش عليكم هاد الفرصه.